يا شهيدة. أكاديمية شهيد خبر دورة شهيد فيصل بنأمر نليل ودنا فرماندارم. طبعا نهنيكم تخريج دورتكم، الدورة الذي أقسمنا أن نعاهد شيخنا وقائدنا على أن نصون العرض والأرض، وها نحن ننفذ ما وعدنا به بقيامنا بطرد الإرهابيين عن أرضنا، وأبعدنا الشر عن عرضنا، والحمد لله. طبعا هو نحن كدورتنا خاني مدربين قاعدين لأكاديمية شهيد خبط هوال دورة شهيد فيصل، نهنيكم على تخريجكم. هوال هالدورة بالنسبة لقواتنا الصناديق واليبكي هوال دورة مميزة هوال. أقسم بالله العظيم. أقسم بالله العظيم. أنا أدافع عن مقاطعة الجزيرة. أنا أدافع عن مقاطعة الجزيرة. قيادة وشعبا. قيادة وشعبا. وعن كافة مكونات. وعن كافة مكونات.